اسمها حوراء حسين قطايا، عمرها 13 سنة. نزلت بتودي نزحة حد مجمع الباكر، ما وصلت على مجمع الباكر، لقيتها الكاميرات بس لحدود الجامعة اللبنانية. هي نزلت بتودي تياب للجامع، وإلها من الساعة 3 مفقودة هي، ولهلا بعد ما باين عليها شي. بس لو سمحتوا، بدي هالبنت إلها من الساعة 3 مفقودة. هي قاعدة هون على الليلكة، اسمها حوراء قطايا. إذا بس تعملوا معروف تنشروا لنا إياها على الفيسبوك.